الو السلام علينا وخواتاتنا المغاربة والسيريه والتوانسه والسعوديين وجميع البلدان، كديرين بخير هانين. ما علينا اخوتي، سمحوا لي بزاف شحال هادي ما درت لكم الفيديوهات في اليوتيوب ديالي مع شوية العمل وراكم عارفين. وما علينا اخوتي، من هذا المنبر راه عندنا الانستغرام والتيك توك، اللي بغى يدخل يضحك معنا ويتفرج مرحبا به. ما علينا، جينا اليوم باش نهضروا على خوتنا الدراري كاملين اللي عايشين في اوروبا، عايشين في المانيا، عايشين في الفوق، فرنسا، بلجيكا، كل شيء. حيت هاد العام شهر 7 ان شاء الله غيكون مشكل. نوصي اي واحد عايش في الغربة وما عندوش وريقات، الله يسهل عليه والله يدير ليه الشاوين الخير. حيت دابا دخلوا عندنا في المانيا وفي اوروبا اكثرية نجحوا هذوك ال racistes، يعني الخضر، وقالوا ضروري خص اي واحد اجانب اللي ما عندوش الوراق واللي عاطينو الرفض خصو يمشي لبلادو، ممنوع يبقى. حيت دابا حلوا قانون اوروبي، الاتحاد الاوروبي غيتفقوا بعضياتهم بانهم اي واحد عنده 3 سنين، عنده الاوراق ديال 3 سنين وكيعيش في فرنسا ولا كيعيش في الطاليان ولا كيعيش يمكن ليه اي بلاد يخدم فيها. نقدر دابا انا عايش في المانيا فما وعندي جاتني خدمة في فرنسا، نمشي تما، عندي الحق نخدم وعندي الحق تما نبدل الاوراق ديالي. حيت هادشي ما كانش شحال هادي، كان هنا في المانيا خصك تكون عندك nationalité باش تخدم. ودابا داروا هذا القانون وقالوا لك باش يحيدوا الناس يهبطوهم لبلادهم حيت ما بقاوش بغاو. هذا ال message بغيت نوجهو لخوتي مغاربة والجزائريه والدراري كاملين اللي ما عندهمش الوريقات، الله يسهل عليهم في هذا النهار والله يدير لهم الشاوي الخير. نوصيكم اخوتي بان اي واحد يهز ساكو ويهبط اما الطاليان اما السبليون ويمشي يتخشى، ماشي يهبط للمدينات الكبار، يمشي يتخشى. كاينين بلاصة الكامبو، يعني العروبية فين كيخدموا الدراري الحرث وكذا، ويخدم تما شوية ويتخزن على ما تفوت هاد الحملة في شهر 7، وهاديك الساعة ربي يدير ليه الشاوي الخير ويجيب ليه شي بنت الناس ولا يجيب ليه شي contrat ولا شي خدمة يخدم بها ويساعد راسو. هادشي اللي كاين. دابا راه غيبداو السيار، حيت هنا في الالمان خرجوا autorisation، قالوا لك بانهم صافي ما بقاوش بغاو الاجانب، ماشي اجانب، ما بقاوش بغاو هذوك صحاب اللجوء اللي كاين كيجي كيدير اللجوء وما كيدير والو. وقالوا اللي طالع اللي عاطينو الرفض خصو يمشي بحالو. يعني الدراري كاملين نوصيكم اخوتي، وراكم خوتي تاني، راه دزت المحنة ودزت ما كانش عندي الاوراق وبزاف الحوايج وكنعرف بحق هذا الشيء. نوصي خوتي كاملين اللي جمع شي صريفه عنده يجمع ساكو ويمشي للسبليون ولا الطاليان، حيت البلدان فيهم بزاف الاجانب وكيتعاملوا، فهمتيني؟ تلقى ولاد بلادك، تلقى الدراري زوينين ولاد الناس وتخشى معاهم في العروبية وهذيك تما ما كيجيو لا بوليس لا حتى حاجه. اما في ال centre، مدريد، برشلونه، هذيك كلهم غيدوروا عليهم وغيديو الناس. وهنا راه في المدينة اللي كنعيش فيها كولون حتى هي راه شحال من دابا هاد 2 سيمانات تلاقيت مع الدراري كلهم صيفطوهم، كنعرفهم هنا، كيمشي يبدل غير هذيك اللجوء كيلقى راسو حدا ميمتو. وهادشي راه ما نبغيوش. والدراري كاينين مساكن بزاف اللي قديم في الغربة وباقي ما ساهلش عليه الله، الله يسهل عليه. وهاد الفيديو راه درت لكم قصير باش من شحال هادي ما درتش الفيديوهات في اليوتيوب. ما علينا، دخلوا عندنا اليوتيوب وراه عندي تا هو التيك توك، دير commentaire و abonner. وهذا ال message خوتي خواتاتي اللي ما عندهمش اوراق، الله يسهل عليكم والسلام عليكم.